غادي نذبحوا الفحال ديال بيبي. ها هو اخواني الكرام، كانوا جوج تعبرناهم حيت كانوا كيتضاربوا، كنا غنذبحوا واحد منهم، ولكن ملي مابقاوش كيتضاربوا قلنا ما غنذبحوهمش. ولكن دابا اخواني الكرام احتاجينا شوية اللحم ديال بيبي، غادي نذبحوا ان شاء الله. ها كيف ما كتشاهدوا ذكر وافي اللهم بارك. شوفوا غير هاد الصدرية اللي كتخرج ليه، هذيك ديال السن ملي كيبدا يكبر كتخرج ليه. شوف هو ما عامرش بزاف ولكن تقرا ثقيل وتبارك الله. عبرنا من ديك المرة شحال دار تقريبا السي عزيز؟ واحد دار 6، واحد 5 يمكن. هذا هو الغليظ، الفخاض عامرين، الزدر شوية، الصدرية ها هي. والحاجة شوف الحاجة البلدية راه ماشي هي الرومية، هذه راه بطبيعة الحال ما يختلفوش على جوج. كتحتاج دجاج كتذبح من ديالك، كتحتاج بيبي تذبح من ديالك، بعد المرات تاخذ خروفه تقد تاكل فيها واحد المدة. حاجة اللهم بارك هذه اخواني الكرام. ها انتم ما شاء الله حيمات بنانات. وما سخيناش به مسكين، ولكن لكل قصة خاتمه ولكل بداية نهاية. ما عندنا ما نديرو ليه، ما يمكنش هذا عجل غتخليه، هذا خروف غتخليه. فهذه سنة الله سبحانه وتعالى في الخلق ديالو، وسخر شي لشي. دابا شوف غادي نذبحو نقول لكم ان شاء الله، ولا ندير لكم فيديو نقول لكم شحال عطى rendement ديال اللحم. نديرو فيديو نقولوا شحال عطى مردودي ديال اللحم. انا قلت غادي يعطي واحد 3 كيلو ولا 4 كيلو لحم، ونشوفوا ان شاء الله. يلا السي عزيز على بركة الله. خاصو زويتينات وحامضه. لا داكشي ما تهضرش عليه، جاربي العمل والتفاعل داكشي. يلا.